أهلا بيكم. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن القولون العصبي وعن النباتات الطبية اللي بتساعد في تخفيف آلام القولون العصبي. وقلت 27 نبات وكنت زودت 2 في صندوق الوصف بقى 29 نبات. حابة اتكلم الحلقة دي عن نظام الفود ماب. ايه هو نظام الفود ماب؟ ده نظام غذائي علاجي تم تطويره في جامعة موناش باستراليا، بيستخدم بشكل واسع جدا مع الأطباء لتخفيف أعراض القولون العصبي ومشاكل الجهاز الهضمي زي الانتفاخ والغازات والإسهال والإمساك. طب يعني ايه معنى كلمة فود ماب؟ فود ماب اختصارات لحروف. هي اول حرف الاف اللي هو فيرمنتبل، ده قابل للتخمر زي البقوليات والفول والعدس. حرف الاو زي اوليجو ساكرايدز زي الفركتوز في البصل والثوم والقرنبيط والكرنب. في الداي ساكرايد زي اللاكتوز في الحليب والجبن والزبادي. في مونوساكرايد زي الفركتوز في التفاح والعسل. وفي اند بولي ساكرايد اللي هي زي السوربيتول والمانيتول في المحليات الصناعيه. دي كلها بتعتبر انواع من الكربوهيدرات او السكريات اللي بتتخمر بسرعه في القولون او الامعاء وبتسبب اعراض مزعجه لمرضى القولون العصبي. طب ليه البصل والثوم ممكن يهيجوا القولون؟ لانهم بيسحبوا الماء للامعاء الدقيقه وده ممكن يسبب اسهال. بيحصل ليهم تخمر سريع في القولون وده بيزود الغازات والانتفاخ. بيسببوا تقلصات والام في البطن خصوصا عند الاشخاص الحساسين للفركتوز وبيفضل تجنبهم او استخدام بدائل. طب هنستخدم بدائل الثوم والبصل زي ايه؟ زي زيت الثوم او زيت البصل اللي بيحتوي على النكهه بدون الفركتوز، او ممكن نستخدم اعشاب منكهه زي الكرفس والكراويه او الشبت، دي بتدي طعم حلو ومريحه للقولون. طيب اللي احنا ذكرناهم كل دولت يعتبروا اطعمه عاليه بالفود ماب. طب ايه هي الاطعمه المنخفضه بالفود ماب ومسموحه؟ زي الخيار والجزر، الكوسه، الموز المستوي او الناضج يعني، الفراوله، العنب، حليب اللوز وحليب جوز الهند، الشوفان والرز، النعناع، الشمر، الزنجبيل. طب ايه هي فكره نظام الفود ماب اصلا؟ فكره النظام الفود ماب اللي هي فيها 3 مراحل. اول مرحله تقليل او تجنب الاطعمه الغنيه بالفود ماب لمده من 4 ل6 اسابيع، يعني 4 ل6 اسابيع نوقف او نقلل من كل الأطعمة اللي احنا قلناها في ال5 أنواع الفود ماب. طب المرحلة الثانية نبدأ ندخل بقى الأصناف دي أو الأطعمة دي بالتدريج صنف صنف عشان نشوف إيه اللي هيسبب معانا أعراض القولون. المرحلة الثالثة بنعمل تثبيت نظام غذائي مناسب حسب استجابة الجسم. طيب إيه المشروبات الممنوعة لمرضى القولون العصبي؟ في مشروبات ممنوعة زي المشروبات الغازية اللي بتسبب انتفاخ وغازات زي إيه؟ اللي هي البيبسي والكولا والحاجات دي. طيب المشروبات اللي بتحتوي على الكافيين زي القهوة والشاي ومشروبات الطاقة. ليه؟ لأنه بيزودوا حركة الأمعاء وبيسببوا تقلصات. المشروبات اللي فيها كحول أو الكحول بيهيج الجهاز الهضمي وبيزود الأعراض، عشان كده ممنوع. الحليب كامل الدسم لو في حساسية من اللاكتوز ممكن يسبب مشاكل. طيب إيه الأطعمة الممنوعة لمرضى القولون العصبي؟ كل الأطعمة اللي قلناها في ال5 حاجات بتاعة الفود ماب، هي دي كلها ممنوعات مرضى القولون العصبي، اللي هي منتجات الألبان زي الحليب، الجبنة والآيس كريم لأنها بتحتوي على لاكتوز ممكن يهيج القولون. البقوليات زي الفول والعدس والحمص لانها بتسبب غازات وانتفاخ. الاطعمه الدهنيه زي المقليات والوجبات السريعه لانها بتبطئ الهضم وبتزود التقلصات. المحليات الصناعيه اللي هو السوربيتول والمانيتول لانها بتسبب اسهال وانتفاخ، وممكن احنا بنكون في ناس بتاخدها بشكل دايركت على طول عشان يحلوا بيها اي مشروب بياخدوه بدل السكر وكده. بس لا، ده هي في حاجات كتير بتتباع جاهزه بتبقى بتحتوي على المادتين دولت زي العصاير وزي اكل كتير بنشتريه. طيب الخضروات الصعبه في الهضم زي الكرنب والقرنبيط والبروكلي برضو لانها بتزود الغازات. الخبز الابيض والمعجنات المصنوعه من القمح خصوصا لو في حساسيه من الجلوتين. البصل والثوم طبعا اللي قلناه من الاطعمه اللي بيفضل تجنبها لمرضى القولون العصبي، وان احنا ممكن نستبدلهم بزيت بنكهه البصل او زيت بنكهه الثوم. وبكده نبقى خلصنا الحلقه الثانيه من القولون العصبي ونظام الفود ماب وايه المشروبات الممنوعه وايه الاطعمه الممنوعه وايه الحاجات اللي ممكن ناخدها. وان شاء الله يبقى في حلقه ثانيه عن احنا كنا قلنا النباتات الطبيه اللي بتريح او بتخفف اعراض القولون، هنقول وصفات منها وازاي نعمل ميكس في المشروبات ديت ومستنيه تفاعلكم معايا، واي سؤال عايزينه تسالوني وانا هجاوب عليه ان شاء الله. ما ننساش اللايك والاشتراك في القناه والشير